يا الحديدي. واش عمي رابح t'entraîner؟ كليت tentature حكموني les courbatures. هكذا. Acteur thon طبيعي 100% protéiné، بروتين طلع لي للراس الباك وما لقاش البلاص. هيا هاك راك قليل يا المقنين. ما كان لا ويلا اسكالوب الريكامار بزاف top. ريكامار.